يا مساء الخير عليكم، يا رب تبقوا بخير وبسعادة وبصحة إن شاء الله. النهاردة هنكمل في مجموعة نيوزيلندا، وهنحاول النهاردة إن احنا نشوف درجاتنا. هنحسب الدرجات مع بعض ونشوف إذا كان لينا فرصة أو لا. إن شاء الله يكون لأغلب الناس فرصة. الأول زي ما انتم عارفين هو البرنامج بيعتمد على النقاط. كل ما جمعت نقاط أكتر كل ما كان فرصتك أكبر. غالبا النقاط اللي بتبقى مطلوبة حوالي 100 نقطة فما فوق، لكن لو جايب فوق 160 نقطة بتتاخد على طول، ما بتدخلش في تصنيف أو مساواة مع الآخرين أو في سباق مع الآخرين، تتاخد على طول للهجرة. ايه بقى تقسيمة النقاط دي؟ الأول النقاط بتتقسم على حسب العمر. إذا كان عمرك من 20 ل29 سنة بتاخد 30 نقطة، إذا كانوا 30 ل39 سنة بتاخد 25 نقطة، إذا كانوا 40 ل44 بتاخد 20 نقطة، إذا كانوا 50 إلى 55 بتاخد 5 نقاط. واحنا عارفين من الفيديو اللي فات ان اللي فوق 55 سنة ما يقدروش يقدموا في برنامج الهجرة الى نيوزيلندا. تاني حاجة المؤهل الدراسي. اذا كان اللي معاك دبلوم مهني مثلا فبتاخد 40 نقطة، اما لو كان بكالوريوس بتاخد 50 نقطة، اما لو كان ماجستير او دكتوراه بتاخد 60 نقطة. في كمان نقاط اضافية بتضاف للناس اللي مهنهم من المهن المطلوبة. هسيب لكم تحت لينك لقائمة المهن المطلوبة وهنتكلم عليهم بالتفصيل بقى الفيديو الجاي. يعني الفيديو الجاي هنتكلم بقى ايه هي المؤهلات المطلوبة ومين هم وتصنيفاتهم وكل حاجة. شوف اللينك ده، لو لقيت مهنتك هتاخد 10 نقاط إضافية. الخبرة العملية لو كان 2 ل3 سنين خبرة بتاخد 10 نقاط، إذا كان 4 ل5 سنين بتاخد 15 نقطة، إذا كانوا من 6 ل7 سنين بتاخد 20 نقطة، إذا كانوا من 8 ل9 بتاخد 25 نقطة، إذا كان 10 سنين فما فوق بتاخد 30 نقطة. طبعا في نقاط إضافية للمهن المطلوبة غير النقاط اللي فاتت دي. يعني لو كانت مهنتك من المهن المطلوبة انت بتحسب الدرجة اللي فاتت وبتحسب فوقيها كمان الدرجة اللي هقولك عليها. إذا كانت خبرتك من 2 ل5 سنين بيبقى في 10 نقاط إضافية، إذا كانت خبرتك 6 سنين فما فوق بتاخد 15 نقطة إضافية. فلنفترض مثلا إن المهندس المعماري مطلوب مثلا، فهو هياخد 50 نقطة علشان معاه بكالوريوس هندسة، وهياخد 10 نقاط إضافية علشان البكالوريوس ده مطلوب. طيب لو هو عنده 5 سنين خبرة في المجال هياخد 15 نقطة علشان عنده خبرة من 4 ل5 سنين، وهياخد 10 نقاط إضافية فوق ال15 علشان الخبرة دي في مجال مطلوب. طيب رابع حاجة بقى بعد السن وبعد الشهادة المؤهل الأكاديمي وبعد الخبرة هو الزوجة أو الزوج المرافق. مؤهلات الزوج أو الزوجة لو كانوا معاهم دبلوم هياخد 10 نقاط، إذا كان معاه بكالوريوس فما فوق هياخد 20 نقطة، إذا كان الزوج أو الزوجة معاه عقد عمل هياخد 20 نقطة. خامس حاجة في نقاط للعمل في نيوزيلندا. إذا كان في عقد عمل موجود فعلا لمقدم الطلب هياخد 50 نقطة، إذا كان عقد العمل لمهنة مطلوبة من الموجودين في القائمة بتاخد 10 نقاط إضافية، إذا كان عقد العمل لمكان نائي في نيوزيلندا بتاخد 10 نقاط إضافية، إذا كان عقد العمل خارج منطقة أوكلاند بتاخد 30 نقطة، إذا كنت في الوقت الحالي فعلا شغال في نيوزيلندا لمدة أقل من سنة هتاخد 50 نقطة برضو، إذا كنت بتشتغل فعلا في نيوزيلندا وبتشتغل لمدة بقالها أكبر من سنة هتاخد 60 نقطة، إذا اشتغلت بقى في نيوزيلندا بس من زمان، يعني دلوقتي حاليا أنت ما بتشتغلش في نيوزيلندا لكن اشتغلت في نيوزيلندا لمدة سنة بتاخد 5 نقاط، إذا اشتغلت في نيوزيلندا لمدة 2 بتاخد 10 نقاط، إذا اشتغلت في نيوزيلندا لمدة 3 سنين بتاخد 15 نقطة. بس الدرجات دي كلها لشغل فات سابق، خلاص انت ما بقتش دلوقتي بتشتغل في نيوزيلندا. سادس حاجة موضوع القرايب. اذا كان ليك قرايب فعلا موجودين في نيوزيلندا هتقدر ان انت تاخد 10 نقاط إضافية. وفي حالة إن أنت كملت 100 درجة بيبقى ليك الأحقية إن أنت تعمل registration expression of interest اللي هي جواب الرغبة في الهجرة. ومجرد إن أنت تم القبول المبدئي يعني بيحصل انترفيو. أحيانا الانترفيو ده بيبقى بالتليفون، ما بيشترطش يعني إن أنت تسافر في مكان أو حاجة، بيبقى عن طريق السفارة. بيسألوك مجموعة من الأسئلة لنيوزيلندا وتفاصيل هنبقى نتكلم عليها بعد كده. يعني أنا حابب إن موضوع الفيديو بس النهاردة يكون عن حساب الدرجات، إيه اللي بعد كده نتكلم فيه ان شاء الله بعد كده. طبعا لو انت مجمع درجات مثلا فوق ال160 انت على طول بيتم دعوتك ان انت تاخد
فيزا الهجرة بيبقى فيه يعني مجموعة من الإجراءات بس، اللي هي معادلة الشهادة. معادلة الشهادة مش الاختبارات، إنما هو عامل زي تقييم، وكمان إن أنت تحصل على 6.5 في آيلتس. دي مجموعة إجراءات، دي مش مطلوبة من ضمن الدرجات، عكس كندا مثلا اللي بتاخد درجات فيها على اختبار الآيلتس. في نيوزيلندا أنت ما بتاخدش درجات، هي إجراء. وعلشان كده في حاجات الناس ممكن مش عارفينها، إن أنت ممكن يتم إعفائك أصلا من موضوع اختبار الايلتس كمان، والشروط زي ما هي متوضحه وهتظهر عند حضراتكم. انت اخدت كورس كامل بالانجليزي، معنى كده ان الناس اللي ممكن يعني درسوا دراسات بالانجليزي زي هندسه، طب، صيدله، ممكن يكونوا معفين اصلا من شهاده الايلتس. بتشتغل فعلا في نيوزيلندا بقالك 12 شهر، انت كده كمان معفى ان انت تمتحن الايلتس. طب ايه موضوع معادله الشهادات ده؟ طبعا انا دلوقتي ما بتكلمش عن الدراسه في نيوزيلندا، لان لسه هنتكلم عليها ان شاء الله في فيديوهات جايه. معادله الشهاده ده ان انت بتبعت لحاجه اسمها ناسكا NZQA، ودي انت بتبعت لها الاصول كلها بالبريد ما عدا صوره الباسبور بس كوبي، لكن الباقي كله اصول. ايه هي بقى الاصول؟ شهاده الثانويه العامه، بكالوريوس، شهادات الخبرة، إنما الباسبور بيبقى صورة طبق الأصل. طيب تعالوا نعمل كده مثال علشان الموضوع يتربط كله ببعضه. فلنفترض إن واحد ومراته مهاجرين. الراجل ده مثلا مهندس، زي ما قلنا مهندس معماري مثلا، عنده 30 سنة. الشخص ده مثلا بقاله 5 سنين خبرة، وزوجته مدرسة بقالها 3 سنين. مهنته هو من المهن المطلوبة، لكن مهنة مراته مش من المهن المطلوبة، والاتنين ما عندهمش عقد عمل، والاتنين ما عندهمش أسرة في نيوزيلندا. تعالوا كده نحسبها مع بعض. أول حاجة بالنسبة للعمر، هو عنده 30 سنة زي ما قلنا، فهو هياخد 25 نقطة. وبالنسبة للمؤهل الأكاديمي هياخد 50 نقطة على البكالوريوس، لأن هو ما معهوش لا ماجستير ولا دكتوراه. هياخد نقاط إضافية لأن مؤهله من المؤهلات المطلوبة، فهياخد 10 نقاط إضافية. الخبرة العملية احنا قلنا إن هو خبرته 5 سنين، فهياخد 15 نقطة. ولأن مهنته من المهن المطلوبة، فهياخد نقاط إضافية على الخبرة اللي عنده. هو عنده 5 سنين خبرة، فهياخد 10 نقاط إضافية برضو. زي ما انتم ملاحظين هو عدى أساسا 100، هو كسر 100 لوحده يعني. طيب بالنسبة لمراته بقى، مراته بكالوريوس فهتاخد 20 نقطة، فهم كده مجمعين 130 نقطة. لأنه من المهن المطلوبة، فهو ممكن إن هو يقدر يحاول يوصل لعقد عمل، لكن ده هيبقى صعب شوية. حاول تحسب درجاتك. اذا كانت درجاتك فوق ال100 درجه فده شيء كويس جدا، اذا كانت درجاتك فوق ال160 درجه فده شيء رائع. هيبقى كل اللي عليك ان انت يبقى معاك ايلتس 6.5 واختاب معادله الشهادات، تبعت الابلكيشن اونلاين ويتم قبولك فورا ان شاء الله. في الفيديوهات الجايه ان شاء الله هنعرف تفاصيل اكتر عن الموضوع ده. نعمل ايه بقى لو درجاتنا فوق ال100، لو درجاتنا فوق ال160 نعمل ايه خطوه بخطوه. وكمان هنتكلم عن قائمه المهن المطلوبه. برضو هنحاول نفصل كده كل مهنة ايه ظروفها وايه شروطها، وان شاء الله يبقى فيه خير لكل الناس اللي بيسمعونا. شكرا ليكم جدا وشكرا لدعمكم. اذا عجبكم الفيديو متنسوش تعملوا لايك، تعملوا سبسكرايب، ومن هنا الفيديو الجاي دمتم بألف خير. سلام عليكم.